عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة لوجين للسنة الخامسة ابتدائي. اليوم الفيديو هو le premier groupe et le deuxième groupe. قبل أن تفهموا الفيديو وقبل بداية الفيديو لا تنسوا الإعجاب بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا أن تنشروا القناة في أي مكان أو أي صديق أو أي شخص تعرفوه. ولنبدأ بالفيديو. Liste des verbes du deuxième groupe. Liste des verbes du deuxième groupe. Le verbe du deuxième groupe, je termine par IR. C'est un exemple, c'est des exemples. finir هنا لدينا ينتهي بالإر، كلهم ينتهون بالإر. لدينا هنا finir, choisir, définir, punir, grossir, aplatir, salir, garnir, bâtir, agir, grandir, réussir, rougir, réfléchir. القاعدة للدوزيام جروب عندما يعطونا مثلا فعل punir، مثلا هذا الفعل ننزع الإير، في الجو نضع الإيس، وفي التي نضع الإيس، وفي الإل والآن نضع الإيتي، وفي نو إدوزاس أوانس، وفي الفو إدوزاس أوزاد، وفي إل أفيك إس و إل أفيك إس إدوزاس أو أن تي، إدوزاس أو أن تي. إذن قاعدة les verbes du deuxième groupe هي في جو نضع الإي إس، وفي تي أيضا الإي إس، وفي الإل والآل إي تي، وفي نو إدوزاس أوانس طبعا ننزع الإي إر ونضع القاعدة إدوزاس أوزات في الفو، وإدوزاس أو أن تي في إل أفيك إس و إل أفيك إس. والآن بعد فهم les verbes du deuxième groupe والتي تنتهي كلماتها par ER، حينا والآن سننتقل إلى liste des verbes du، هنا أخطأت، du premier groupe. Premier groupe. عندنا وضعت لكم 1 2 3 4 5، وضعت لكم 5 exemples، مثلا manger, balancer, chanter, danser, acheter. إذن القاعدة le verbe du premier groupe اللي يجي terminé par ER، يعني تنتهي بالER. لدينا هنا نلاحظ ER، ولدينا هنا أيضا ER، ولدينا ER، ولدينا ER، ولدينا ER. أما مثلا يعطونا فعل acheter، لما يعطونا فعل acheter قاعدة le premier groupe في جو نضع الأو، وفي تي الأو إس، وفي الإل والآل الأو، وفي النو أوانس، وفي الفو أو زد، وفي الإل أفيك إس وإل أفيك إس أو أن تي مفروغ منها. إذن قاعدة دوزيام جروب تنتهي بالإي آر، ولما يعطونا تصريف فعل ننزع الإي آر ونضع القاعدة في الكل. أما قاعدة دي بروميير جروب هنا بروميير جروب فتنتهي
دي verb بER. هذه بالنسبة لبروميير جروب. ولما يعطونا تصريف مثلا فعل acheter أو danser أو manger ننزع ال ER, j'ai effacé le ER et j'utilise le E, le ES, EONS, EZ, ENT. طبعا ال E في جو وال ES في تي وهذه ال E في ال إل والال وONS في النو وOZ في الفو وENT في il avec S, elle avec S. إذا هذا كان الفيديو لليوم. إذا أعجبكم لا تنسوا الإعجاب بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله. ولا تنسوا الضغط على زر السبسكرايب لأنني سأنزل فيديوهات قادمة أكثر فهما إن شاء الله. إذا ضغطت زر سبسكرايب ستصلك فيديوهاتي القادمة في العربية، في الأفكار الجزئية والأفكار الأساسية والفكرة العامة والمغزى من النص، وستصلك الأجوبة عن أسئلة فهم المنطوق وفهم المنطوق، الإنتاج الشفوي، حل الأنشطة، وأيضا الدروس والتطبيقات والتمارين. وستصلك أيضا أكيد الدروس في الفرنسية وحلول الأنشطة في الفرنسية وحلول الأنشطة في الرياضيات والعربية. فدمتم برعاية الله وحفظه.